ايه ده يا مورين؟ جايبه هديه لنرمين. بتتكلمي جد؟ ايوه. وجايبه لها ايه؟ بص، هنكتشف سوا، بس انا جايبه لها بالمزاج كده حاجه هتعجبها جدا. واثقه من نفسك انت؟ موت. وبعدين انت بتقلديني يا مورين؟ مش هفتن. طيب استنى نده نرمين. يلا. نرمين، نعم. مورين جايبه لك حاجه. شوفي بقى. لا ده دلع، ده دلع كده. اوه دي ضخمه جدا ما شاء الله. بس مش صليب يعني. ده مورين خايفه من الحسد؟ مش قوي، بس مش صليب عموما، يعني بيحمي من اي حاجه. خايفه تتحسن مورين؟ لا دي اسمها جيت يا مار. جود جيرل. مش عماد جاب لك ليبري بقى اوه لف لف لف. اوه دي جزمه، جايبه لها برفان على شكل جزمه. اسمه جود جيرل يا عماد الله. دي بقى الهديه دي عباره عن برفان رش كده. دي بترش ولا بتتقلع ولا ايه؟ ريحتها حلوه. هاتي بخك كده هنا بس بالراحه بالراحه بالراحه. حريم دي تحفه. I like it. حاجة حلوة قوي. ميرسي يا مرمورة حياتي عقبال كل مره بكل مليون. حبيبتي، ربنا يخليكي يا مرمورة. حبيبتي. احلى مرمورة يا جماعة في الدنيا. يلا يا جماعه فولو بقى.